السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين. ومعادنا النهاردة مع شخصية من الشخصيات الرمضانية. شخصياتنا النهاردة هي 4 شخصيات رمضانية، مش بس شخصية واحدة، كلهم من مسلسل الفريق في دولة الإمارات العربية المتحدة. تحية خاصة مني لكل متابعات قناة وي من دولة الإمارات العربية المتحدة، وتحية عامة لكل متابعين ومتابعات قناة وي من كل دول العالم، ورمضان كريم عليكم وكل سنة وانتم طيبين. شخصياتنا هم الشخصيات الرمضانية المشهورة زي ما اتفقنا في مسلسل الفريق، وهي شخصية أم خماس وشخصية أم سلوم وأم سعيد وأم علاوي. 4 شخصيات رمضانية مشهورة ومحبوبة جدا، أنا شخصيا بحبهم جدا. حبيت أطبقهم معاكم بحجم صغير جدا على شكل ميدالية أو على الأقل حتى عروسة صغيرة نعملها كهدية بسيطة تهادوا تحبوا. يعني شهر رمضان المبارك، طبعا الهدية بتكون حاجة جميلة جدا، وجميل قوي انك تعملي هدية من صنع ايديكي وتكون بسيطة وتكلفتها بسيطة على قد ايديكي، وتعمليها بكل حب وتقدميها لكل حبايبك تفرحيهم بيها. وهنقدمهم مع بعض واحدة واحدة. اول شخصية هشتغلها معاكم هي شخصية ام علاوي، وبعديها ام سعيد، وبعد كده الحلقة الأخيرة هتكون شخصية أم خماس وأم سلوم مع بعض. لأن لو ناخد بالنا إن أم خماس وأم سلوم هو جسم واحد طبعا وهيئة واحدة، كل الاختلاف بيكون بس في شكل الجلابية أو العباية بتاعتها. عباية أم سلوم بتكون باللون الأزرق، وعباية أم خماس بتكون باللون الأخضر الفاتح أو الأصفر الفاتح. وبالنسبة لشخصيتين أم علاوي وأم سعيد بيكون في اختلاف بسيط، يعني الباترون واحد بس في اختلاف بسيط، ان شخصية ام سلوم ام علاوي بتكون شخصية طويلة بالشكل دوت، وشخصية ام سعيد بتكون رفيعة وقصيرة شوية عن ام علاوي. لو جبناهم جنب بعض اهو هنحس ان في واحدة فيهم اطول من التانية شوية. هقدمهم معاكم ان شاء الله بشكل بسيط جدا وسهل، اتمنى يا رب ان هم ينولوا اعجابكم. يلا بينا نشوف اول شخصية هنشرحها مع بعض هي ايه، وبعد كده شخصية رقم 2 والشخصية رقم 3 و4. يلا بينا نشوف شخصيتنا النهاردة هي ايه. حلقة النهاردة معادنا مع شخصيتين محبوبين من الفريق، وهي شخصية أم سلوم وأم خماس. طبعا شخصية أم خماس تعتبر أشهر شخصية موجودة في مسلسل الفريق كله، أنا شخصيا بعشقها وبحبها جدا، وبالإضافة كمان طبعا لكل الفريق بتاعها. النهاردة هنتفق مع بعض على حاجة، ان نفس الباترون اللي انا عملت بيه ام سلوم هو نفس الاعداد ونفس الباترون اللي هطبقه دلوقتي معاكم لام خماس. الاختلاف الوحيد ما بينهم بس هو لون العباية. ام سلوم بتلبس عباية لونها ازرق او كحلي، ايا كان اللون الازرق الموجود عندك او المتوفر عندك اشتغلي بيه. ام خماس العباية بتاعتها لونها فستقي او اخضر فاتح او الاصفر الغامق قوي قوي، يعني الاصفر الغامق عن كده كمان. اللون الابيض هنستخدمه لتطريز العباية زي ما احنا شايفين، ولون البشرة هو اللون الكافيه، وبنستخدم الفايبر طبعا للحشو. هنستخدم مع بعض النهاردة خيوط المكرمية، وزي ما اتفقت معاكم قبل كده لو حابين تستخدموا خيوط القطن بردك مفيش مشكلة، في انواع كتير من القطن، لكن طبعا حددي الابرة المناسبة لحجم الخيط اللي معاكي. بالنسبة لحجم الخيط اللي معانا النهاردة هشتغل فيه بإبرة رقم 1.4 مليمتر. لو هتستخدموا القطن طبعا القطن بيحتاج إبرة أرفع، هتستخدمي رقم 1 مليمتر، بس أنا مش هشتغل بدي النهاردة فهستبعدها، أنا بس حطاها عشان تشوفوا. بعد كده عايزين كمان الغيرة أو أي مادة لاصقة نلزق بيها العيون، أو حتى مسدس الشمع. السلك زي ما اتفقنا بنحطه في الرقبة وبنحطه في الإيدين والرجلين، ده لو احتاجنا، أنا ما بحطش عامة لأن هي مش محتاجة صغيرة جدا. الولاعة بتاعتنا بنقفل بيها الشغل، الابرة اللي هي طبعا بتاعة التنظيف عشان نخيط بيها القطعة بتاعتنا، ونطرز بيها الماركر عشان نحطه كعلامة. لو ما عندكيش ماركر تحطي اي خيط مختلف اللون. معانا قلم حبر اسود، معايا ورق الزبدة اللي بعمل بيه العيون. ما عندكيش ورق زبدة، ورق الزبدة مش بتاع الاكل يا جماعة، انا بفضل اكرر المعلومة دي، ده ورق الزبدة اللي بيتباع في محلات مستلزمات الخيوط او في المكتبات، يعني انت ممكن تلاقيه في المكتبات برضه بيتباع منه اللي هي في المكتبات. بيتباع منه القماش اللي بيعملوه ستاير في الحضانات والمدارس وكده يعني. هتلاقيه موجود ومتوفر برضك بكثرة بكل الالوان عندنا زي ما اتفقنا. لو ما عندكيش حتى كمان ورق الزبدة دوت بلاش استغني عنه خالص، واي قطعة قماش بيضة استخدميها عندك متوفرة واعملي بيها العيون. اخر حاجة وهي الطرحة بتاعتنا. الطرحة بتاعتنا اي قطعة قماش سودا برضك بنشتغل بيها الطرحة بتاعتنا. طيب الطرحة بتاعتنا بتكون قطعة قماش زي ما احنا شايفينها، هي مستطيلة من اي قماش عندك، سمرة، طرحة قديمة، اي حاجة.
نقاب قديم، اي قطعة قماش قديمة عندك مش بتستهلكيها، عباية مش بتستهلكيها، اعملي بيها الطرحة بتاعة الشخصيات بتاعتنا. انا ببدأ اقص، هنعمل مع بعض حاجة حاجة بالشكل ده. باجي بميل كده وبنزل بالشكل ده لحد طبعا ما اوصل لطول العباية اللي انا محتاجاها. ولا طبعا الشخصيات بتاعتنا هي مش طويلة للغاية، هي هستكفى بالطول ده وهقص بشكل بسيط جدا، مفيش اي تعقيد، مفيش اي كلكعة. زي ما احنا شايفين انا قصيتها بالشكل ده، لما باجي افتحها بتكون ده شكلها كده. عملنا الطرحة، هنستبعدها بس بعيد شوية. دلوقتي نعمل العيون، اهي العيون بتاعتنا هنعملها نرسمها بس، وبعد كده نلزقها مع بعض، بس طبعا لما تخلص الشخصية بتاعتنا. القلم، اي قلم موجود عندك، قلم حبر، قلم جاف. انتوا عارفين ان انا دايما بحب ان احنا نسهل الامور على بعض بالشكل ده. كل اللي انا بعمله ان انا باجي بعمل خط كده وخط كده زي ما احنا شايفين، ونص دايرة من فوق ونص دايرة من تحت. وطبعا لو حاسة انها كبيرة صغري اهو. تاني هكرر واحد وبسيب مسافة واحد، وبعمل نص دايرة من فوق ونص دائرة من تحت. وفي الداخل بنعمل شكل بردك دايرة زنطوط او شكل بيضاوي صغير جدا، شكل نن العين بالشكل ده. هنسيبها بردك على جنب لغاية، احنا بس مش محتاجين القلم تاني لغاية ما نكمل عروستنا. في الوقت ده دلوقتي هنبدأ العروسة بتاعتنا، وزي ما اتفقنا وهعيد هكرر تاني المعلومة، العروسة بتاعتي هي نفس الباترون اللي هنعمل بيه ام سلوم، يعني ام خماس وام سلوم، نفس الباترون بنفس الاعداد بنفس الحجم. بردك الفايبر بعيد، الاختلاف بس الوحيد يا جماعة هو لون العباية. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول طبعا جزء ببدأ بيه هو لون البشرة. لون البشرة بردك المتوفر عندك انت ممكن تستخدميه، ممكن اللي هو اللون الاوف وايت يمشي بردك. اول حاجة ببدأ اعملها هي دائرة سحرية. بجيب الخيط بسيب منه مسافة، بلفه على ايدي بالشكل دوت وبعمل حرف الاكس، بلف صباعي للناحية التانية، بدخل بالابرة تحت اللفة الاولى واسحب اللفة التانية بالشكل ده. هخرج الخيط من على صباعي، بس على شرط يكونوا طرفين الخيط داخل الدايرة السحرية بتاعتي اهو، الاتنين بيمروا من داخل الدايرة السحرية. في المرحلة دي هرفع الخيط المتصل بالبقرة او الشلة، وهرتفع سلسلة علشان اقفل الدائرة السحرية بتاعتي. بالشكل ده اقدر اشتغل داخل الدائرة السحرية بدون اي مشاكل. طيب انا هشتغل بغرزة الحشو، ارتفاع غرزة الحشو سلسلة، فانا مش هرتفع سلسلة تانية لان ريدي انا ارتفعت السلسلة اللي قفلت بيها، فبالتالي كمان هعتبرها سلسلة الارتفاع، يعني هي سلسلة القفل وهي سلسلة الارتفاع. داخل الدايرة دي هشتغل 6 غرز حشو، 1 2 3 4 5 6. بشد طبعا طرف الخيط القصير وبقفل الدائرة السحرية بتاعتي وبنكمل مع بعض. بس قبل ما نكمل انا حابة يا جماعة بس استفسر استفسار، انا عايزة اعرف اسم انا بالنسبة لي بسمي ده نقاب او برقع. يعني في مصر زمان كانوا بيلبسوا حاجة على وشهم كان اسمها البرقع، وفي السعودية انا اعرف ان هو اسمه نقاب. لو جماعة يعني لو سمحتوا بس حد يتكرم ويقول لي في الامارات العربية المتحدة النقاب دوت او القناع دوت اسمه ايه، يعني هكون شاكرة جدا ليكم. ده طبعا بيكون باللون الاصفر زي ما شايفين، انا ما قلتش طبعا ان دوت باللون الاصفر، بس ادينا قلنا. بنكمل. وفي معلومة تانية برضك احب اقولها، طبعا في ناس كتير ممكن يقولوا انا ما اقدرش، مش هقول حاجة زي كده ما ينفعش والكلام ده كله.
ورق الزبدة دوت لو انتي مش لقيتيه في المكتبة او مش لقيتيه في اي مكان، على فكرة الورق اللي انا جايباه دوت انا مش جايباه، هو كان كيس او الشنطة الخاصة بعلبة جاتو او تورتاية طبعا اشتريتها، وهم طبعا كانوا بيغلفوا التورتة دي او الكيس دوت بالورق الزبدة دوت، هو اللي بيتباع في المكتبات. يعني انتي لو انتي اشتريتي تورتة ولا اي حاجة وكان الكيس او الشنطة بتاعتها بالقماش دوت، انا ما برميهوش على فكرة وبستغله زي ما احنا شايفين كده. في ناس كتير طبعا يقولوا لا احنا مش هنقول حاجة زي كده، لا ما يصحش مش عارفة ايه، لا يا جماعة احنا بنستخدم كل حاجة وكل الخامات المتاحة حواليكي كلها نعمة ربنا تحافظي عليها. بعد كده ببدأ اعمل تزايد. انا معايا 6 غرز حشو، التزايد بعد كده هيكون في الغرز كلها في السطر اللي جاي. يعني انا معايا 6 غرز حشو، المفروض ان انا اشتغل على كل غرزة مرتين، هيكون العدد معايا في النهاية 12 غرزة حشو. دي اول غرزة هنشتغل فوقيها مرتين، ادي 1، تاني في نفس الفراغ 2، ودي رقم 2 هشتغل فوقيها مرتين، ادي 1 2، ورقم 3 هكذا بردك 1 2، ورقم 4 1 2، ورقم 5 1 2، ورقم 6 وهي اخر غرزة عندي هشتغل فوقيها 1 2. طيب السطر اللي جاي هيكون فيه بردك تزايد، انا دلوقتي معايا 12 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 2، يعني السطر اللي فات انا عملت تزايد في كل الغرز، السطر اللي جاي انا هشتغل التزايد بتاعي في الغرزة رقم 2، يعني معنى كده ان بشغل غرزة فوقيها غرزة واحدة بدون تزايد، ورقم 2 بشغل فوقيها مرتين 1 2. في نهاية الراوند بدل ما انا معايا 12 غرزة حشو هيكون معايا 18. تاني بكرر، غرزة بدون تزايد بشغل فوقيها مرة واحدة بس، والغرزة التانية بشغل فوقيها مرتين 1، وتاني في نفس الفراغ 2، وبكمل طبعا حتى نهاية السطر واحدة بدون تزايد، واللي بعدها فيها 2 يعني فيها تزايد، وهكذا بكرر كده 6 مرات لغاية ما يخلص الراوند بتاعي. دي كانت بدون تزايد، يبقى اللي بعدها فيها تزايد 1 2. دائما يا جماعة قاعدة مهمة جدا، لما تكوني بتعملي تزايد لازم اخر غرزة تنتهي معاكي بتزايد، 1 بدون تزايد، ورقم 2 بشغل فيها مرتين يعني فيها تزايد، اللي جاية بدون تزايد واللي بعدها فيها تزايد، ولو ناخد بالنا هي اخر غرزة موجودة عندنا كده 1، وفي نفس الفراغ تاني 2. طيب انا كده بقى معايا 18 غرزة حشو. في المرحلة اللي جاية انا خلاص بقى عايزة بس ايه اشيل حاجة او ارفع النقاط كده. واخدين بالنا من الوش بتاع ام خماس او ام سلوم، وبيكون صغير من فوق شوية وبعد كده بيبدأ يدي شكل الخدود بالطريقة دي. احنا لو حابين كمان على فكرة يا جماعة نحط شرطة حمراء هنا بقيد الخيط نعمل شكل البق بردك مفيش مشكلة. يعني في المرحلة اللي جاية مش هعمل تزايد، انا توقفت عند التزايد بتاعي عند الغرزة رقم 2، اخر سطر هي عملنا فيه تزايد هنا في الغرزة رقم 2، معنى كده ان انا معايا دلوقتي 18 غرزة حشو. طيب 18 غرزة حشو هرتفع بيهم 4 سطور ثبات ثابتين بنفس العدد 18 غرزة حشو. يعني ايه يا رندا؟ يعني انا بشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو لمسافة 4 سطور بدون تزايد، زي ما احنا شايفين كده غرزة فوق كل غرزة زيها، وبستمر اشتغل بالطريقة دي 4 سطور بنفس العدد 18 غرزة حشو 4 سطور غرزة فوق كل غرزة بدون تزايد. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني عفوا. وبقى بالشكل دوت الشغل معايا. الجزء الاول من الراس في المرحلة اللي جاية السطر اللي جاي هعمل فيه تزايد، بس هعمل التزايد بتاعي بطريقة معينة، لازم ناخد بالنا من العدد ولازم نلاحظ كويس مع بعض. هشغل اول 11 غرزة فيهم تزايد، والسبعة الاخرى مش هشغل فيهم تزايد. يعني اول 11 هشغل فيهم فوق اول 11 غرزة فوق كل غرزة هشغل مرتين، وسبع الغرز الاخرانيين مش هشغل فيهم تزايد. كده اول واحدة من 11 ادي 1 نشتغل فوقيها مرة كمان، واللي بعدها كمان دي رقم 2 1 2، رقم 3 كمان هشتغل فوقيها مرتين 1 2، رقم 4 نشغل فوقيها مرتين ادي 1
2 رقم 5 1 2 ونعد تاني عشان ما نتلخبطش. 1 2 3 4 5 مظبوط كده. رقم 6 كمان فيها تزايد 1 2 ورقم 7 1 2 8 1 2 9 1 2 رقم 10 1 2 ورقم 11 وهي اخر غرزة هعمل فيها تزايد في السطر ده كده 1 2. هيتبقى عندي 7 غرز هشغل فوق كل واحدة فيهم مرة واحدة بس بدون تزايد، ودي المنطقة اللي في الخلف او في ظهر الرأس كده 1 واللي بعدها 1 كده 2 ودي رقم 3 مرة ورقم 4 5 6 7 بالشكل ده اهو. ده خلف الرأس زي ما احنا شايفينها ماشية زي ما هي، ودي المنطقة بتاعة الخدود او الوش زي ما احنا شايفينها تبدأ تدينا تزايد. اصبح معايا العدد بدل ما كان معايا 18 غرزة حشو بقى معايا 29 غرزة حشو بنفس العدد اللي احنا فيه. السطر اللي جاي مش هشتغل تزايد ولا كمان السطرين اللي بعده، هشتغل 3 سطور بطريقة ثابتة بنفس العدد 29 غرزة حشو، فوق كل غرزة غرزة حشو زيها بدون تزايد. يعني بشغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو بتقابلني، بدخل في حرف الفي عادي اهو لمسافة 3 سطور بدون اي تزايد بنفس العدد 29 غرزة حشو. انتوا شايفين انا بشغل فوق كل غرزة غرزة زيها على 29 لمسافة 3 سطور، مش هعمل تزايد يا جماعة. هكمل 3 سطور وارجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل ده اشتغلت 3 سطور زي ما اتفقنا بنفس العدد 29 غرزة حشو. عفوا. زي ما احنا شايفين الشكل بتاعنا اهو من الخلف، ده كده شكل الراس من ورا طبيعي زي ما هو ما فيهوش اي تزايد، والتزايد اللي عندي في المكان اللي هو الخاص بالخدود او الوش بالشكل دوت اهو. طيب في المرحلة اللي جاية انا معايا 29 غرزة حشو، المفروض ان انا هعمل تناقص على كل الغرز. طيب احنا لما نيجي نعمل تناقص بناخد كل 2 مع بعض واحنا معانا عدد فردي. طب هعمل ايه؟ انا معايا 29 هشتغل على كل الغرز اللي معايا كل 2 مع بعض لغاية ما اوصل للثلاثة الاخرانيين. هيكون معايا طبعا الاثنين الاخرانيين وبعديهم واحدة، يبقى هاخد الثلاثة كلهم مع بعض. هنشغل مع بعض، هنعمل تناقص في كل الغرز. هاخد كل 2 مع بعض. طريقة التناقص اما ان احنا بنشتغل بيه التناقص العادي او التناقص السحري، هنشرحهم تاني مع بعض. التناقص العادي بيكون معايا حلقة على الابرة بتناقص في غرزتين مع بعض، يعني بشغل غرزتين مع بعض بخليهم غرزة واحدة بالطريقة العادية، وانا طبعا ما افضلهاش كتير، كنت بشتغل بيها معاكم في البداية لانها هي تعتبر اسهل شوية، الا انها في النهاية طبعا المفضلة هي التناقص المخفي او الخفي. هندخل في اول غرزة في حرف الفي عادي، نلف الخيط ونخرج. اصبح الحلقة معايا المفروض لو انا هشتغل غرزة واحدة بلف الخيط واخرج من الحلقتين الموجودين على الابرة، لا هخلي الحلقة دي معايا والحلقة طبعا الاساسية، وهدخل في الغرزة كمان اللي بعدها الف الخيط واخرج. بالشكل ده بقى معايا على الابرة بتاعتي 3 حلقات، الحلقة الاساسية والحلقتين اللي احنا دخلنا لفيناهم من غرزتين الحشو اللي بنعمل فيهم تناقص. بعد كده وانا معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم هما التالتة. بالشكل دوت انا شغلت الاتنين في غرزة واحدة. بس لو ناخد بالنا هنبص نلاقي الجزء ده مكلكع وهيبان معانا طبعا في الشغل. بنحتاج طبعا نشتغل بالطريقة دي في بعض الحاجات لكن مش دايما. لما نكون بنشتغل عرايس او مجسمات يا ريت نشتغل بغرزة سوري التناقص الخفي. التناقص الخفي او المخفي هو السحري، يعتبر اسمه التناقص السحري، ان بيكون معايا حلقة على الابرة وعندي طبعا حرف الفي اهو كامل في ضلع امامي اللي في وش ده على طول، وفي الضلع الخلفي اهو، ده الضلع الامامي وده الضلع الخلفي الباك لوب، يعني الفرونت لوب والباك لوب. انا ما بشتغلش في الضلع الامامي خالص لما بكون بعمل تناقص، سوري ما بشتغلش في الضلع الخلفي خالص لما بكون بعمل تناقص. التناقص بتاعي دايما لما بشتغل في السطر عادي جدا بشتغل التناقص في الضلعين الاماميين. طيب في بعض الحالات ممكن تكون حالة منهم هنشتغلها النهاردة بضطر اشتغل في الضلع الخلفي، بس الحالة دي لما اكون انا اساسا السطر بتاعي كله مضطرة ان انا اشتغل في الضلع الخلفي.
لكن التناقص السحري دايما بشتغله في الضلع الامامي. طيب هنعمل تناقص على كل الغرز، يعني معنى كده ان المفروض اني اشغل كل غرزتين مع بعض. هدخل في الضلع الامامي الاول غرزة اهو، الضلع الخلفي زي ما احنا شايفين في الخلف اهو باين، والضلع الامامي كمان لتاني غرزة. بقى معايا دلوقتي الحلقتين على الابرة اهو، ومعايا كمان الحلقة الاساسية. هلف الخيط واخرج من الحلقتين دول، اصبح معايا حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. كده انا شبكت غرزتين في غرزة واحدة. لو نلاحظ احنا عملنا التناقص بتاعنا ومفيش اي كلكعة، عشان كده بقول لكم ان دايما ده النوع اللي انا بفضله في التناقص، اللي هو التناقص السحري. هناخد الاتنين التانيين مع بعض كده، واحد في الضلع الامامي وهدخل في الضلع الامامي تاني للتانية، هلف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين تاني. الاتنين اللي بعديهم نعمل فيهم تناقص. معايا حلقة على الابرة، بدخل في الضلع الامامي اللي هو الفرونت لوب لاول غرزة، والضلع الامامي الفرونت لوب لتاني غرزة. بعد كده بيكون معايا 3 حلقات على الابرة، بلف الخيط واخرج من حلقتين تاني، معلش اهو الضلعين دخلت فيهم ولف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى حلقتين هلف الخيط واخرج منهم، وبكرر على مسافة طبعا السطر بتاعي كله زي ما احنا شايفين، كل غرزتين مع بعض، وبعمل تناقص في الراوند بتاعي كله بالشكل ده. طبعا لغاية ما اوصل لاخر السطر. وزي ما اتفقنا احنا معانا عدد فردي، هنشوف هنعالج المسألة دي ازاي في اخر السطر. على كل الغرز الموجودة قصادي بشغل كل اتنين مع بعض. طيب احنا كده اهو فاضل لي ايه، 1 2 3. المفروض ان طبعا انا ما بشغل تناقص بشغل الاتنين مع بعض، لكن انا معايا 3 غرز ومش عايزة اخلي عدد فردي معايا تاني. هشغل التلاتة مع بعض، بدخل الضلع الاولاني الامامي من الاولانية، والضلع الامامي من الغرزة التانية، والضلع الامامي كمان من الغرزة رقم 3، والف الخيط واخرج من ال3 حلقات دول. بقى حلقتين هلف الخيط واخرج منهم. طيب بقى معايا كده كام غرزة؟ بقى معايا 14 غرزة بالشكل دوت اهو الشكل بتاعي. طيب انا لسه محتاجة اعمل تناقص تاني، بس قبل ما نعمل تناقص نبدأ نحشي الفايبر بتاعنا، علشان بعد كده مش هتعرفي تحشي حاجة. احنا كده بالشكل دوت عملنا الوش بشكل مجسم، مش مجسم قوي، لكن احنا طبعا برزنا وبينا شكل الخدود او الوش التخين بتاع ام خماس وام مسلم. اسفة طبعا على صوتي. طيب في المرحلة اللي جاية بردك هعمل تناقص على كل الغرز مرة كمان. حط الماركر او العلامة بتاعتي. على فكرة كمان انك تستخدمي فتلة مختلفة اسهل كمان من الماركر اللي بتحطيه زي الدبوس ده. كده انا عندي 14 غرزة، المفروض ان هما هيقفلوا او هيصفصفوا في الاخر هيتفضل معايا 7 غرز بعد ما اعمل تناقص على كل الغرز. كده انا عملت في 2، يبقى عندي غرزة دي كده رقم 2، والاتنين اللي بعدها كده رقم 3، والاتنين اللي بعدهم كده معايا 4 غرز، والاتنين دول يبقى معايا 5، واتنين يبقى 6 غرز، واتنين وهما الاخيري الاخارة طبعا اخر غرزتين، متفكيش مني تاني اهو
يبقى معايا 7. طيب انا دلوقتي عايزة اضيف اللون الجديد. اتفقنا ان انا بضيف اللون الجديد في اخر غرزة في السطر الاخير. طيب انا دلوقتي معايا اخر غرزة عبارة عن غرزتين هعمل فيهم تناقص. معايا حلقة على الابرة، هدخل في الضلع الامامي الاول غرزة والضلع الامامي تاني غرزة، وهلف الخيط واخرج منهم. بدل ما الف الخيط واخرج باللون دوت، لا، هسيب اخر حلقتين معايا على الابرة وهبدأ اضيف اللون الجديد وهو لون العباية. زي ما اتفقنا لون العباية المتوفر عندك اصفر غامق، فستقي، اخضر، اي لون متوفر عندك. انا عندي الوان اخضر كتير بس اغمق كتير من العبايه بتاعت ام خماس، فما حبيتش ان اشتغل بيها، حبيت اشتغل باللون الفاتح ده شويه. طيب دلوقتي معايا حلقتين عفوا، هلف دي اعملها عقده زي ما اتعودنا في كتير من اشغالنا، وده هيأكد لي طبعا ان الشغل بتاعي مش هيفك من جوه تاني. شيل الماركر في السطر ده مش محتاجاه. وهاخد الحلقه دي وهسحبها من الحلقتين الموجودين عندي على الابره بالشكل ده، اكون ضفت اللون الجديد. طيب هنبدأ نشتغل سطر ثابت ب7 غرز بنفس اللون اهو كده. واحد خيط طبعا اللي هو لون البشرة هنقصه، بدخل في الغرزة بتاعتي عشان بس ما نتلخبطش اهي في حرف الفي، وبخلي معايا كمان طرفين الخيط فوق الابرة، وبشغل الغرزة بتاعتي لغاية ما اخفي الخيط. ولو هتتلخبطوا كده بدخلوا الخيط داخل الراس مفيش مشكلة. كده 2 3 4 5 6 واللي بعدها رقم 7. طيب انا دلوقتي خلاص بقى انا محتاجة ان انا اعمل تزايد. هنتزايد السطر اللي جاي بطريقة معينة، بحيث ان انا عايزة دلوقتي انا معايا 7 غرز، عايزة ابدأ اتزايد بطريقة سهلة تخلي العدد اللي معايا يكون عدد مناسب. ان انا طبعا شايفين الوش اهو قد ايه جميل، بطريقة تخلي العدد اللي معايا عدد زوجي. انا عايزة اوصل يكون معايا 12 غرزة حشو، معايا 7 غرز. طب هتزايد عليهم ازاي؟ طريقة التزايد ان انا بشتغل غرزتين الاولانيين بعمل عليهم تزايد، وواحدة اللي بعديهم بدون، وبعد كده 2 فيهم تزايد، واللي بعدها بدون، وبعد كده اخر غرزة فيها تزايد. تعالوا نجرب مع بعض. ادي اول غرزة هنشغل فيها تزايد، ادي 1 2، واللي بعدها كمان هشغل فيها تزايد 3 4، اللي بعدها بدون تزايد كده معايا 5، الاتنين اللي جايين فيهم تزايد فوق كل واحدة مرتين 6، في نفس الفراغ تاني 7، واللي جاي كمان فيها تزايد 8، وكمان نفس في الفراغ تاني 9، اللي باقيه بدون تزايد كده 10، واخر غرزة عندي اهي هشغل فوقيها مرتين، ادي 1 2. طيب اصبح معايا دلوقتي 12 غرزة حشو. هنعمل ايه بقى؟ هبدأ اتزايد بشكل طبيعي جدا. انا وصلت خلاص للعدد الطبيعي اللي احنا طبعا متعودين او عارفين ازاي بنتزايد، كأننا بنتزايد دائرة عادية خالص. التزايد عندي هيكون في الغرزة رقم 2، يعني بشغل غرزة بدون تزايد والغرزة التانية فوقيها مرتين. دي اول واحدة هشغلها بدون تزايد، وبدل ما انا معايا 12 غرزة حشو هيبقى معايا 18 غرزة حشو. رقم 2 هي اللي هشغل فوقيها مرتين، ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2، والسطر بتاعي كله بيكون بنفس الطريقة دي، غرزة بدون تزايد والغرزة اللي بعدها فيها تزايد، ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2، وبكرر ده في الراوند كله، 1 بدون تزايد ورقم 2 عليها تزايد، وهكذا غرزة بدون تزايد
ورقم 2 دايما في السطر ده هيكون عليها تزايد اهي. تاني بكرر 1 بدون تزايد، ورقم 2 عليها تزايد 1 2 غرزة بدون تزايد، واخر غرزة عندي اهي فيها تزايد وهي رقم 2. وبالشكل ده اصبح معايا 18 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي هعمل تزايد في الغرزة رقم 3 وهيبقى معايا في النهاية 24 غرزة حشو. بشتغل السطر بتاعي ازاي؟ اني بشغل غرزتين بدون تزايد، ورقم 3 بشغل فيها مرتين. ادي 1 بدون تزايد، ورقم 2 كمان بدون تزايد، رقم 3 بشغل فوقيها مرتين. ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2. هنكرر مع بعض مرة كمان. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، رقم 3 بشغل فوقيها مرتين. 1 تاني في نفس الفراغ 2. وطبعا لغاية ما اخلص الراوند بتاعي كله بكمله بنفس الطريقة، غرزتين بدون تزايد، والغرزة رقم 3 بشغل فيها مرتين، يعني بعمل التزايد بتاعي. هكمل الراوند وارجع لكم. رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين الشكل بتاعنا، ولسه بنعمل تزايد. هنعمل تزايد كمان في السطر اللي جاي. التزايد الاخير بتاعي كان في الغرزة رقم 3، السطر اللي فات كان في الغرزة رقم 3. السطر ده هعمل التزايد في الغرزة رقم 4، اذا بشتغل 3 غرز بدون تزايد، ورقم 4 بشغل فيها التزايد بتاعي، يعني بشغل فوقيها مرتين. نشتغل مع بعض. ادي 1 بدون تزايد، رقم 2 بدون تزايد، ورقم 3 كمان في السطر ده بدون تزايد، رقم 4 هي اللي بشغل فوقيها مرتين. ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2. وبكرر السطر بتاعي كله. في النهاية بيكون معايا 30 غرزة حشو. السطر اللي فات كان معايا 24، السطر ده هيكون معايا 30. تاني بكرر 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، رقم 4 بنشغل فوقيها مرتين في نفس الفراغ. ادي 1 تاني مرة اهو في نفس الفراغ. بكمل بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت خلاص خلصت التزايد بتاعي في السطر اللي فات اللي كان فيه التزايد عندي في الغرزة رقم 3، واصبح العدد معايا 24 غرزة حشو. في الثلاث سطور اللي جايين هشتغلهم بنفس العدد 24 غرزة حشو، يعني ثبات لمسافة 3 سطور، يعني غرزة حشو فوق كل غرزة حشو زيها بدون تزايد لمسافة 3 سطور زي ما احنا شايفين اهو، غرزة فوق كل غرزة بدون تزايد. هنرتفع بنفس العدد دوت 3 سطور ب 24 غرزة حشو فوق كل غرزة غرزة زيها. هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده بعد ما عملنا 3 سطور بنفس العدد 24 غرزة حشو. السطر اللي جاي هيكون فيه تزايد. التزايد بتاعي الاخير كان في الغرزة رقم 3. في السطر دوت هيكون التزايد بتاعي في الغرزة رقم 4، يعني بشغل 3 غرزة بدون تزايد، ورقم 4 بشغل فوقيها مرتين كده. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، رقم 4 بشغل فوقيها مرتين. ادي 1 تاني في نفس الفراغ 2. وبنكرر المسألة دي 6 مرات في السطر، يعني انا اشتغلت كده منهم مرة، هنكرر كمان 5 مرات. 1 2 3 بدون تزايد، رقم 4 بشغل فوقيها مرتين. ادي 1 2. بدل ما بيكون معايا 24 غرزة حشو هيكون معايا 30 غرزة حشو كده. 1 بدون تزايد، 2 بدون تزايد، 3 بدون تزايد، رقم 4 بشغل فوقيها مرتين. ادي 1 2. وبكمل حتى طبعا اصل لاخر السطر. 1 2 3 بدون تزايد، ورقم 4 بنشغل فوقيها مرتين. ادي 1 وفي نفس الفراغ تاني 2، وهكذا طبعا حتى نصل للاخر او نهاية السطر او الراوند بتاعي. 1 2 3 و4 بشغل فوقيها مرتين. ادي 1 2 1 2 3 واخر غرزة عندي، وده يثبت لي ان العدد بتاعي مظبوط، بتنتهي بعدد زوجي من الغرز كده 2. طيب دلوقتي اصبح معايا 30 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. عايزة اشتغل سطرين ثبات بنفس العدد، يعني بشتغل فوق كل غرزة غرزة زيها لمسافة سطرين بنفس العدد 30 غرزة حشو. يعني بعمل ايه؟ بشغل غرزة فوق كل غرزة زيها بدون تناقص بدون تزايد لمسافة سطرين. انا بشغل معاكم ده سطر اهو هكمله، وبعد كده
هشغل سطر لوحدي، يعني هكمل دوت وهشغل سطر كمان لوحدي. بشغل غرزة فوق كل غرزة بدون تزايد بنفس العدد 30 غرزة حشو لمسافة سطرين. بقية السطر اللي انا بشتغله معاكم دوت وسطر كمان هكمل وهرجع له. رجعت لكم تاني بعد ما اشتغلت سطرين بنفس العدد ثابت 30 غرزة حشو. في المرحلة اللي جاية المفروض ان هبدأ اقفل المكان ده على شكل دايرة. هشتغل دلوقتي على الضلعين. انا عندي في اخر سطر الحرف الفي كامل اهو عفوا، ده حرف الفي كامل. عندي الضلع الامامي اللي هو قدام وشي ده على طول، والضلع الخلفي اللي هو بيكون من جوه ده. في السطر دوت هشتغل كل السطر بتاعي في الضلع الخلفي، وهعمل كمان التناقص بتاعي في الضلع الخلفي. ودي الحالة اللي انا اتفقت معاكم عليها، ان لما بنيجي نعمل طبعا تناقص سحري بنعمله دايما في الضلع الامامي، الا بعض الحالات اللي لما بتكوني شغالة في الضلع الخلفي بشكل طبيعي. طيب في الاول طبعا قبل ما نبدأ نعمل تناقص ونقفل المكان ده دايرة، انا عايزة اخد جزء من السلك، جزء بسيط بس يا دوب يكون نصه داخل العروسة النص التاني في الجسم، يعني نص في الراس من جوه ونص في الجسم. ودي المرحلة الوحيدة اللي انا هستخدم فيها السلك. حابين زي ما اتفقنا تحطوا في الايدين مفيش مشكلة، مش حابين انا ما بحطش. عفوا بالشكل ده انا بس بحطها عشان خاطر بس الرأس بتاعتي ما تبقاش رايحة جاية مهزوزة وشكلها وحش. بالشكل ده اهو ثبتناها. وبعد كده نحشي الفايبر بتاعنا بشكل طبيعي، نحط بس جزء بسيط. الفايبر بوزعه حوالين السلكة، مش عايزاها تكون جاية اليمين ولا شمال، عايزاها في المنتصف بالظبط اهو. بعد كده هبدأ اعمل تناقص ونحشي الفايبر بتاعنا بعد كده براحتنا. هنعمل تناقص السطر اللي جاي. انا مش محتاجه الماركر في السطر دوت لاني كده كده هيبان ضلع من الضلوع عندي، هيبين لي الشكل. طيب انا اخر سطر كنت عامله فيه التزايد كان في الغرزه رقم 4. معنى كده ان التناقص بتاعي هيبدأ من الغرزه رقم 4. يعني بشغل 3 غرز بدون تناقص. سوري انا بقول تزايد، لا انا بتكلم على التناقص. 3 غرز بدون تناقص، والغرزه رقم 4 ورقم 5 هيكون فيهم تناقص، يعني هشغلهم مع بعض. طيب تعالوا نشوف كده. اول غرزة اللي احنا شغالين فيها ماليش علاقة بيها. انا عندي دلوقتي اهو باين قدام عينينا الغرزة حرف الفي كامل فيه ضلع امامي وضلع خلفي. انا مش هشتغل في الامامي، هسيب الامامي دلوقتي وهدخل اشتغل في الضلع الخلفي اللي هو بعيد عن وشي زي ما احنا شايفين. نبدأ بقى السطر ده كله هيبقى فيه تناقص في الغرزة رقم 4 و5، يعني 3 بدون تناقص كده، 1 في الضلع الخلفي. كل السطر بتاعي في الضلع الخلفي يا جماعة اهو. الضلع الامامي بارز قدامنا اهو باين، مش هشتغل فيه بعدين بعد ما اقفل الدايرة دي علشان اكمل العباية. كده 2 بدون تناقص، كده 3 بدون تناقص، وكله في الضلع الخلفي زي ما اتفقنا. الضلع الامامي باين اهو قدامنا، شايفينه اهو. كل الغرز دي اللي باينه اللي هو الفرونت لوب. كده عملنا 3 بدون تناقص. رقم 4 هدخل في الضلع الخلفي ليها، ورقم 5 هدخل في الضلع الخلفي. وبعد كده هخرج من حلقتين دول. هي بتبقى صعبة شوية لما بشتغل في الخلفي، بس انا مضطرة لان انا طبيعي بشتغل على الضلع الخلفي. وبعد كده اخرج من الحلقتين تاني. بكرر كله في الضلع الخلفي. ادي 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص وكله في الضلع الخلفي اهو، 3 بدون تناقص. رقم 4 بدخل في الضلع الخلفي الاول واحدة، والضلع الخلفي لتاني واحدة، والف الخيط واخرج من الاتنين، والف الخيط واخرج من 2، وبكمل الراوند بتاعي كله. 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، 4 بدخل في الضلع الخلفي الاول واحدة، والضلع الخلفي اهو لتاني واحدة، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، وبكرر. وكل دوت يا جماعة شايفين قدامي الضلع الامامي اهو باين في كل السطر. 1 بدون تناقص، 2، 3 بدون تناقص، و4 و5 بعمل فيهم تناقص،
بالشكل ده. تاني بكرر لحد ما اوصل لبداية السطر. ادي 1 2 3 و4 و5 بشغلهم مع بعض اهو. لو انا في الضلع الامامي هعمل التناقص بتاعي في الضلع الامامي، لكن انا بشتغل في الضلع الخلفي هعمل ايه؟ مش هعمل تناقص، ولا هشتغل في الضلع الامامي وانا شغاله في الخلفي؟ مش هينفع طبعا، فبالتالي هعمل التناقص بتاعي في الضلع الخلفي. تاني بكرر 1 بدون تناقص، 2 بدون تناقص، 3 بدون تناقص، رقم 4 و5 بشغلهم مع بعض وبدخل في الضلع الخلفي لأول غرزة والضلع الخلفي لتاني غرزة، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل ده اهو. لو ناخد بالنا الشكل خلاص واضح معايا. دي كده هتبدأ تقفل دايرة اهي، قفلنا السطر كده دخل لجوه وهنقفل بيه دايرة، والضلع الامامي باين قدام عينينا اهو كل الغرز. هسيبكم بس اجيب بس فايبر تاني وارجع لكم. رجعت لكم تاني في المرحلة دي خلاص، انا هحشي الفايبر بتاعي كله. وطبعا احنا عارفين العروسة بتاعتنا يدوب بتاخد حاجات بسيطة قوي، وده الغرض بصراحة. انا كنت قصده ان احنا نعمل ميداليات صغيرة بتكون دمها خفيف واشيك بكتير واحلى واسهل كمان بالنسبة للبنات اللي لسه بيبتدوا يعملوا عرايس. على فكرة انا مش محترفة عرايس، بس طبعا انتوا عارفين ان دي هواية. انا شغلي الاساسي كمان في الكروشيه في الملابس والكروشيه بوجه عام، يعني سواء كانت عرايس او ملابس او اي حاجة في الكروشيه. انا مش بحب صراحة ان انا يكون لي تخصص معين في اي مجال في الكروشيه بشتغل. كنتوا طلبتوا مني حبيبتي ام نواف، طلبت مني من الجزائر، طلبت مني ان احنا نضيف للقناة اشكال جديدة من الاشغال، واتفقت معاها باذن الله ان احنا نضيف الليسيه ونضيف الكنفا والاوبيسون وكمان التريكو واي حاجة انتوا حابين نضيفها كمان. وكمان خياطة الكسوة الخاصة بالكراسي، الكفر يعني بتاع الكراسي والانتريهات. بس ان شاء الله في المرحلة اللي جاية نكون كده اشتغلنا شوية في الكروشيه اساسيات كتيرة احنا محتاجينها. خلاص انا هشيت الجزء بتاع الجسم بتاعي، وفي المرحلة اللي جاية هبدأ اعمل تناقص بقى بطريقتي العادية عشان اقفل المكان ده، اقفل الدائرة دي. السطر اللي فات كان التناقص بتاعي في الغرزة رقم 4، السطر ده هيكون التناقص بتاعي في الغرزة رقم 3. عايزه اقول لكم على حاجه يا جماعه، مفيش حد بينزل متعلم، يعني بينزل من بطن والدته متعلم كل حاجه. كلنا بنتعلم واحده واحده، ومفيش حاجه اسمها انا محترف ومش او مش محترف. لا، بنتعلم وتقدري تحترفي. يعني انا بقول على نفسي انا مش محترفه، وانا شخص عادي جدا وبشتغل بطريقه عاديه جدا، وفي حاجات كتير بتعلمها معاكم وبشرحها معاكم. مفيش مشكله، مفيش عيب ان احنا نتعلم، مفيش مشكله ان احنا ما نعرفش، مش عيب ان احنا ما نعرفش، بس العيب ان احنا نفضل ما نعرفش. يعني لازم دايما نحاول نتعلم، لازم نطور من نفسينا، لازم نحاول نعمل حاجة صح في حياتنا كتير يعني. السطر دوت هنشتغل التناقص بتاعي في الغرزة رقم 3 ورقم 4، يعني بشغل غرزتين. انا بشتغل خلاص في حرف الفي عادي، السطر اللي فات بس هو اللي كان في الضلع الخلفي. بشتغل غرزتين بدون تناقص، ادي 1 2 ورقم 3 ورقم 4، وانا خلاص عشان بشتغل عادي هشتغل خلاص بشكل طبيعي في الضلع الامامي. التناقص بس، لكن كل الغرز بتاعتي في الحرف الفي عادي. يعني 1 اهو في حرف الفي بدون تناقص، رقم 2 كمان في حرف الفي بدون تناقص. التناقص بقى بيكون في رقم 3، بدخل في الضلع الامامي الاول غرزة والضلع الامامي التاني غرزة، ورقم 4 يعني الرقم 3 ورقم 4 باخد الضلعين الاماميين منه وبكمل 1 2 بدون تناقص و3 و4 بنشغلهم مع بعض. السطر اللي فات كان معايا 24 غرزة، السطر دوت هيكون معايا 18 غرزة. 2 اهو بدون تناقص، 3 و4 مع بعض، وبكرر 1 2 بدون تناقص و3 نافين اهو
3 و4 مع بعض. تاني نكرر 1 2 و3 و4 وهم اخر غرزتين معايا في السطر دوت مع بعض. لسه هعمل تناقص تاني، الدايرة بتاعتي محتاجة تقفل. التناقص بتاعي هيكون في الغرزة رقم 2 و3، يعني بشغل اول غرزة بدون تناقص، واحدة بدون تناقص، والاتنين اللي وراهم 2 و3 بشغلهم مع بعض. تاني غرزة بدون تناقص و2 و3 بنشغلهم مع بعض، 1 بدون تناقص و2 و3 بدخل في الضلع الامامي الاول واحدة، والضلع الامامي الرقم 3 كمان وبشغلهم مع بعض، يعني رقم 2 ورقم 3 بنشغلهم بتناقص، واحدة بدون تناقص والاتنين اللي بعديهم فيها تناقص. وطبعا بكمل لغاية ما اوصل لنهاية الراوند اهي، 1 بدون تناقص و2 مع بعض، 1 بدون تناقص، واخر 2 اهم معايا في الراوند دوت مع بعض. السطر اللي جاي احنا كده معانا 18 غرزة حشو، او سوري لا، معانا 12 غرزة حشو. يعني السطر اللي قبله كان معانا في النهاية هنا 30. عملنا التناقص اللي احنا طبعا قفلنا بيه السطر بتاعنا في الضلع الخلفي، بقى معانا 24. عملنا تناقص تاني بقى معايا 18، عملت التناقص تاني بقى معايا 12. في المرحلة اللي جاية دي انا معايا كام دلوقتي؟ هنعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هنعمل تناقص في كل الغرز، يعني التناقص زي ما بعمل تناقص في الدايرة بالظبط. يعني كل 2 دلوقتي مع بعض، ادي اول 2، ادي 1 والاتنين اللي وراهم كده رقم 2، والاتنين اللي وراهم كده معايا 3 غرز، والاتنين اللي وراهم كده 4، والاتنين دول يبقوا 5، واخر 2 اهم معايا في الراوند يبقوا معايا تاني 6 غرز حشو، زي ما بدأت الدائرة بتاعتي من فوق خالص ب6 غرز حشو. في المرحلة دي خلاص هقص الخيط، هسيب مسافة من الخيط، بعدين اشيل الماركر والف الخيط واخرج بالشكل ده، وكمان هسحبه من هنا وفي النهاية بدخل من داخل العروسة نفسها وبسحب كل الخيوط الزيادة بتاعتي للداخل بالشكل ده، وقفلنا الدائرة بتاعتنا كده. لو ناخد بالنا ونلاحظ خلاص جسمي كده ما تبقاش بس غير بقية العباية بتاعتي او الجلابية بتاعتي. هجيب اللون الاخضر تاني، في المرحلة دي هجيب الخيط والشغل بتاعي. عايزين نجيب بداية السطر اهو اللي احنا اشتغلنا فيه زي ما احنا شايفين. احنا طبعا ملناش دعوه بالدائره اللي احنا قفلناها جوه دي، المكان اللي احنا اشتغلناه في الضلع الخلفي ده اللي استغليناه في قفل الجزء الداخلي. انا دلوقتي عندي اهو اول غرزه في الضلع الخلفي اهي، الضلع الامامي سوري، الضلع الامامي اللي انا ما اشتغلتش عليه كله باين اهو قدام عيني اهو. انا عايزاه بس يوضح اكتر اهو قدام عينيكم، كله باين الضلع الامامي اهو، كل الغرز دي الحلقات دي. هدخل من تحت اول واحده فيهم اهي، اول واحده بالشكل ده، لا دي مش اول واحده، اول واحده اهي. بدخل في الحلقه بتاعه الضلع الامامي اللي انا طبعا كنت سايباها اهي، واللي بعديها كله باين يا جماعه لو ناخد بالنا. وبعمل طبعا حلقه على الهوا وبقفلها عقده، وبسحب الحلقه دي من تحت الضلع الامامي، وفي نفس المكان انا مش هحط الماركر بردك دلوقتي لاني انا لسه عندي الضلع الامامي كله باين، فموضح لي فين المكان اللي انا هبدا فيه والمكان اللي هنهي فيه. هرتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو، وهدخل تاني في نفس المكان اللي انا دخلت فيه اهو، وهخلي معايا كمان طرف الخيط اللي مش بشتغل بيه على الابره
مش هعمل تزايد خلاص، هشتغل فوق كل غرزة حشو وغرزة حشو زيها، وبشغل غرزة حشو. والضلع الامامي التاني اهو باين قدام عينينا، بدخل من تحته كده وهو واضح يعني بارز قدامي، وبخلي كمان معايا على الابرة طرف الخيط كده 2. الضلع الامامي للغرزة اللي بعدها بشتغل خلاص في الضلع الامامي في السطر ده كله 3 4 5. لما يكون عندك خيط مربوط بالشكل دوت خلي دايما الرابطة من جوه اهو، الرابطة هتكون من جوه خلاص. 6 7. الشغل بتاعي من بره نضيف زي ما هو، والرابطة اللي انا ربطها بتكون من داخل الشغل. 7 نعد تاني 1 2 3 4 5 6 7 8. واللي بعدها اهو 9. وبكمل بقى على كل الضلع الامامي لغاية ما اوصل للنهاية، وبيكون معايا 30 غرزة حشو. بشتغل بالطريقة دي اهو لغاية ما اوصل لنهاية السطر بتاعي كله. هكمله معاكم بسرعة كده زي ما اتفقنا. بنكمل على الضلع الامامي كله اللي بارز قدامي خلاص، اللي انا سبته في البداية قبل ما اقفل الدائرة بتاعتي. بشتغل على كل الضلع الامامي ل30 غرزة حشو حتى طبعا نهاية الراوند بتاعي. دول اخر غرزتين اهو، دي اخر واحدة باين الضلع الامامي عندي اهو. وبعد كده هحط الماركر بتاعي وابدأ اشتغل على السطر الجديد بقى على حرف الفي بقى بشكل طبيعي. ماركر اهو، ودي اول غرزة عندي اهي في حرف الفي بشكل طبيعي. بدخل وبشتغل بنفس الطريقة على كل غرزة حشو وغرزة حشو زيها. هشتغل السطر، يعني انا اشتغلت السطر الاول في الضلع الامامي، والسطر التاني ده اللي بشتغله معاكم هكمل على هكمل السطر دوت، وهشتغل كمان بعديه سطرين بدون تزايد بنفس العدد 30 غرزة حشو. هكمل السطر دوت وهرتفع كمان سطرين فوقيه بنفس العدد 30 غرزة حشو، وهرجع لكم نكمل بقية العروسة مع بعض. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص انا خلصت الفستان وكمان عملت الايد والرجل، وهنعمل مع بعض دلوقتي هنشوف هنعملهم ازاي. في المرحلة دي بعد ما خلصت اخر غرزة بدخل بالشكل دوت اسحب الخيط من الغرزة اللي بعدها ومن الحلقة اللي معايا على الابرة، وبعد كده بلف الخيط واسحبه من الحلقة اللي على الابرة بالشكل ده واقفله كويس. بعد كده بنخفي الخيوط بتاعتنا تحت الغرز تحت حرف الفي. بدخل من الناحية دي مرة ومن الخلف مرة اهو، مرة من هنا ومرة من هنا. انا هنا اهو لغاية طبعا ما اخفي الخيط خالص بالشكل دوت، ويكون شغلي شكله نظيف وحلو. بالشكل دوت بثبته كده بالطريقة دي، لا يمكن هيفك معانا تاني. خلاص بتكون الشكل بتاعي اهو بالطريقة دي. وعملت رجول كمان هنركبها هنا. هنعمل دلوقتي الايدين والرجلين مع بعض. الايدين هعمل معاكم ايد واحدة لان الايدين والرجلين هم نفس الباترون ونفس العدد، هم دايرة سحرية و6 غرز حشو. بالنسبة للايدين بتكون الدايرة سحرية و6 غرز حشو بنفس اللون بتاع البشرة، وبرتفع السطر كمان بنفس لون البشرة، وبعد كده بغير اللون وبضيف اللون بتاع العباية وبشتغل بعديه 3 سطور. يعني بشتغل سطر بضيف فيه اللون وبشتغل 3 سطور بعده، يعني في النهاية سطرين باللون البشرة و4 سطور بلون العباية. ده بالنسبة للايدين. بالنسبة للرجلين هي دايرة سحرية و6 غرز حشو، سطرين بلون البشرة وسطرين بلون العباية. هنقول بسم الله. هلف طبعا الدائرة السحرية على ايدي بالشكل اللي احنا عارفينه. بدخل من تحت اللفة الاولى واسحب اللفة التانية بالشكل دوت. الف الخيط على ايديا ونتأكد طبعا ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية، وبعمل سلسلة عشان اقفل الدائرة السحرية بتاعتي
داخل الدائرة السحرية بشتغل 6 غرز حشو، ومش هرتفع لغرزة الحشو تاني، لان السلسلة اللي انا ارتفعتها عشان اقفل بيها الدائرة السحرية بتاعتي هي نفس الارتفاع بتاع غرزة الحشو. 2 3 4. بشد طبعا طرف الخيط القصير، اضيق سنتر الدائرة بتاعتي. 5 6. بشد طبعا بقفل خالص الدائرة بتاعتي، وبرجع اشتغل تاني كمان 6 غرز حشو على ال6 غرز الموجودين عندي. دي 1 2 3 4 5. رقم 6 هدخل والف الخيط واسحبه. معايا حلقتين مش هسحبهم باللون القديم، هسحب خلاص بقى بلون البشر، سوري بلون العباية، يعني هغير لون البشر. بقفل عقدة بداية بشكل طبيعي، وبسحب الحلقة بتاعتي من على الحلقتين الموجودين في الإبرة. بمسك 3 أطراف الخيوط اللي مبشتغلش بيهم، طبعا خيط البداية خالص، والخيط اللي أنا طبعا عملته حلقة دلوقتي عقدة، والخيط اللي أنا هقصه اللي احنا كنا شغالين بيه أصلا. وهشتغل دي أول غرزة، بدخل في حرف الفي، وبخلي معايا أطراف الخيوط كلها على الإبرة، والف الخيط واخرج واكمل غرزتي عادي. ادي 1. خلاص بقى هقص الخيط اللي هو الكافيه، مش محتاجاه تاني، وبكمل غرزي 6 2 3 4. بكمل 5 6. انا كده يعني ثبت اطراف الخيوط. هدخل الخيوط دي بقى من الداخل خالص، وبكمل. احنا كده ارتفعنا السطر الاول، فاضلي كمان 3 سطور بنفس العدد 6 غرز حشو، هكمل وهرجع لكم. رجعت لكم تاني بالشكل ده. خلاص خلصنا الايد مع بعض في المرحله دي. خلاص سيب مسافه من الخيط وهقص الخيط. انا خلاص مش محتاجه خيط البشره، ومش محتاجه خيط كمان بلون العبايه. هلف الخيط على الابره واسحبه بالشكل ده، والزياده بدخلها داخل الايد بتاعتي. حبيت تدخلوا داخل الايد سلك زي ما حطينا في الرقبه، انتوا زي ما انتوا حابين، مش حابين مفيش مشكله، انا ما بركبش بصراحه. هي اساسا زي ما انتوا شايفين هي اساسا محشيه لوحدها، صغنطوطه جدا. طيب قبل ما نركب الايدين والرجلين، نجيب بس الشخصيه بتاعتي اهي، نظبط الوش بتاعها كده. عايزه اطرز العبايه بتاعتي. طيب نقول مثلا من هنا لهنا وكده هنا. هي حاجه بسيطه جدا. بالشكل ده. نجيب طبعا انا لضمت خيط ابيض، هاجي هدخل من الخلف كده عشان بس ايه، مش عايزه الخيط دوت يبان معايا بدايه الخيط. هدخل هنا وكمان هدخل طرف الخيط للداخل، مش عايزه حاجه تبان معايا خالص. باجي بالشكل ده اهو من فوق لتحت، هدخل هنا وهخرج الناحيه التانية
وهنا بردك من هنا لهنا، من تحت لفوق، وهخرج من نفس المكان اللي كنت فيه تحت. مسألة سهلة ما فيهاش مشكلة يعني، بالشكل ده. وهاجي من هنا لهنا، هطلع تاني فوق هنا، وهعمل خط تاني هنا، هروح للناحية التانية هكرر بردك خط كمان، بنزل خط هنا كمان، وباجي هنا هنزل بقى لتحت كده شوية، ازود لغاية هنا، ومن هنا هنزل بردك لغاية هنا بنفس الارتفاع ده اهو. وبعد كده هاجي هنا في النص، باجي مرة كده ومن هنا لهنا، وهنا هكرر خط كمان بالعرض اهو. دي كده الصبعة بتاعتي، هاجي هنا اهو مرة كمان بالعرض، بس ابعد شوية، بالشكل ده. زي ما احنا شايفين كده عملنا الجزء اللي هنا دوت. انا مش حابة اكمل تاني اكتر من كده، هطلع من الخلف تاني، بس كده هكتفي بالشكل ده، نفس الشكل اللي انا عملته في سلوم. وفي النهاية بقص، نشيل خلاص الخيط الابيض، واجيب، هي البقرة وقعت خالص، الخيط الاخضر بتاع رجلين وهلضمه بالشكل ده. وبجيب الرجول بتاعتي، الارجل. طيب بس هجيب العباية بالشكل ده كده، وهاجي في المنطقة دي وهبدأ اثبت. حابة بس يكون كل شيء واضح بالنسبة لكم. بدخل هنا كده واجي تاني هنا عند الجسم، وبفضل الف حوالين الغرز بتاعتي، برفع طبعا لفوق، وباخد غرزة من هنا وغرزة من تحت، لغاية طبعا ما انتهي من تثبيت القدم كلها. بالشكل ده اهو. سوري. بجيب بقى الرجل التانية احطها قصادها على طول، وبنفس الطريقة اهي بثبت اول جزء فيها، وهي نفس الطريقة بتبعها في الرجل التانية.
يمكن ما ثبتش معاكم اجزاء العرايس التانية قبل كده، حبيت ان احنا نثبت مع بعض النهاردة علشان بعد كده تكون كل حاجة واضحة بالنسبة لنا. وطبعا اللي حابب يراجع اي جزء في العرايس التانية برضك هنلاقي ان في حاجات كتير مرتبطة ببعضها وشكل بعضها. الرجلين طبعا في الاساس انا ما بخيطش كده على طول، انا بثبت الاول بالدبابيس بتاعتي وبعد كده بثبت الايدين ورجلين. طيب احنا كده دلوقتي ركبنا ايه رجلين اهي بتاعتي بالشكل ده. طيب عايزه اثبت الايدين بتاعتي عفوا، هجيب الايدين في المكان ده بثبت الاول بالدبابيس علشان احدد المكان اللي انا حباه بالظبط. وحتى رجلين كمان يا جماعه بثبت بالدبابيس الاول عشان ايه ما يطلعش الشكل معايا مختلف ويكون الشكل مظبوط. طيب انا كده ثبت فوق، ثبت رجلين كلها من نفس المكان، هدخل وهطلع عند مكان الايد بالطريقه دي، وهشيل طبعا اول دبوس وهفضل اثبت في المكان ده. وبعد كده بدخل بالايد دي للايد دي، اروح للناحية التانية على طول مباشرة، اشيل الدبوس التاني اهو واثبت بقى الايد التانية بتاعتي على طول. مجرد عملية خياطة سهلة بسيطة جدا، مفيش اي تعقيد، هو بس الخيط اللي بيتعقد. بثبت مرة من هنا وبرجع تاني مرة من هنا، بدخل تاني بالشكل ده، أأكد بس على الايد بتاعتي. وبعد ما بخلص بدخل بس من عند الرقبة كده من خلف في اي مكان. طيب قبل ما افصل الخيط بتاعي طبعا عايزين نروح نشتغل القناع او النقاب، او طبعا اتفقنا مع بعض ان اي حد هيقول لي طبعا اسمه ايه. نستأذن حضرتك يا ام سلوم، احنا خلاص الحاجات دي كلها مش محتاجينها، احنا ممكن بس نخلي العين ونشيل الماركر والسلك، كل اللي محتاجينه هو اللزق والطرحة الولاعة خلاص. وهنشتغل دلوقتي النقاب. النقاب زي ما اتفقنا باللون الاصفر. هنجيب الخيط بتاعنا ونعمل عقدة بداية، وهرتفع 10 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
بالشكل ده اهو. هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، ارتفاع غرزة العمود بلفة، وهنسيب التلاتة ونروح في اللي بعدها رقم 4 في الضلع الخلفي من حرف ال V او السلاسل، ونشتغل 10 عمود بلفة كده، 3 4 5 6، وغرزة العمود بلفة معايا لفة على الإبرة، ألف لفة كمان. بعد كده هدخل في الفراغ اللي هشتغل فيه، ألف الخيط واخرج، بيبقى معايا 3 حلقات، ألف الخيط واخرج من حلقتين، بيبقى حلقتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين. بكمل طبعا لغاية ما أخلص السلاسل بتاعتي. دي آخر سلسلة هشتغلها. بعد كده أنا معايا 10، مش عايزة أشتغل على 10 كلهم، فهلف الشغل بتاعي بالشكل ده، وهمشي على اول واحدة بمنزلقة، غرزة منزلقة، وكمان همشي لغاية ما اوصل لمكان تاني واحدة بغرزة منزلقة. هرتفع 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، 4 منهم ارتفاع غرزة عمود بلفتين، و3 المسافة ما بين اول عمود والمسافة اللي تحت. هنشوف دلوقتي هلف الخيط على الابرة مرتين، وهفوت من تحت 1 2 3، وفي رقم 4 هدخل من الداخل وهعمل عمود امامي. هدخل من قدام كده تحت العمود، وهرفع العمود لفوق واخرج من الفراغ اللي بعده اهو، وهلف الخيط بتاعي واخرج. بعد كده الف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين، والف الخيط واخرج من حلقتين. بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3، وهنفوت، هنسيب اخر 2 مش هشتغل فيهم اهم، وهدخل في اللي قبلهم، وهشغل عمود بلفتين تاني. بعد ال3 سلاسل الف الخيط مرتين على الابرة، وادخل اشتغل عمود بلفتين، 2 كده 3. بالشكل ده بعد ما خلصت النقاب اسيب مسافة من الخيط واقص، وبعد كده الف الخيط واخرج من الحلقة اللي على الابرة. هننضف الشغل بتاعنا علشان نركب النقاب والعيون. بنخفيه طبعا زي ما اتفقنا تحت السلاسل. واللي تحت كمان. بالشكل ده اهو. قبل ما طبعا بثبته بالخيط والابرة، باجي بشوف المكان اللي هثبت فيه، كده اهو زي ما احنا شايفين. المكان بقى اللي تحبوه، يعني عايزين تبينوا بقها شوية مفيش مشكلة، لو حابين نعمل بقى بنعمل باللون الاحمر شرطة بسيطة هنا في المكان ده. اخر حاجة العيون والطرحة.
بأي مادة لاصقة زي ما اتفقنا. من ظهر العين باجي وبحط جزء بسيط جدا عليها، وفي مكان العين وبنلزقها. بالشكل ده اهو. انا طبعا سايبه الخيط لان لسه هثبت بقيه القطع بتاعتي. اللزق خلاص مش محتاجينه، نقفله عشان ما ينشفش. وبجيب الطرحه بحطها كده اهي، وبجيب جزء من الخلف كده. طول الطرحه طبعا المفروض يكون طويل، انا يمكن بس قصتها قصيره. بالشكل ده اهو. وبتكون شخصية ام خماس وكمان ام سلوم. ممكن نشيل دول، نسيب البرقع كده براحته او النقاب. يعني انا حابة ان انتوا بس تقولوا لي اسمه ايه يا جماعة بليز. بتكون ام خماس كمان انتهت معايا كده وخلصناها. يعني ممكن نجيب الشخصيات بتاعتي كلها، ام سلوم وام خماس وام سعيد وام علاوي. الشخصيات الاربعة بتوعنا مش لازم كمان ان احنا نوقفهم على حاجة. بالشكل ده نكون النهاردة خلصنا كل الشخصيات الاربعة بتوعنا من مسلسل الفريق في الامارات العربية المتحدة. تحية خاصة مني ليهم. اتمنى النهاردة الحلقة تنول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.